الناس اللي تحب تبدل la BT وحدها تاع Tucson، هذا ريبارينا له ال volant moteur. هاوليك volant moteur ريباريناها له، انا مونطيناها. هاوليك débrayage. وهذا السيد ما حبش يعاود ال kit، بصح عاود la BT جديده. كي عاود la BT جديده، كي تجي تمونتي ال plateau، ال plateau déjà راهو مريقلي مع la BT القديمه. كاين ناس بزاف تصرا لهم يخرج لهم l'embrayage نص. تجي تومبري البلاطو هنا، ترجعو à zéro في les ressorts تاعو. هاوليك هذا ال réglage يولي حتى للريفي هنا، parce que هذا كان هنا راجع. جيب لك الاخر تاع. جيب الاخر باش يشوفوه موديل. جيب تشوف mécanicien، حبابي، صحابي، خاوتي، اللي يعرفها اللي ما يعرفهاش، باش مسكين ما يطلعش ال boîte ويعاود يهبطها، ما يطيحش في ال double travail، فهمني. هذا كان راجع هنا مريقلي على حساب la BT القديمه. par exemple كيما هذا، هاوليك شوفوا la différence. هاوليك طالق حتى لهنا، شوف، parce que هذا راه مريقلي على حساب la BT القديمه، حنا رجعناها zéro. دوكا كي نطلقوا يطلعوا les lames مليح. اطلق عيسى بالعقل برك، اطلق، تشوف، اطلق اطلق، صحيت. هاو يطلع، هاو يطلع، هاو يطلع، هاو يطلع. زيد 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 زيد، hop، زيد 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 زيد. هاي والله هاي. دوكا شد ال réglage، اطلق اي، اطلق اطلق عيسى، اطلق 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 اطلق. افتح la prise، افتح هكذا، les lames يطلعوا. صحيت، بارك الله فيك. اطلق دوك جلال ال réglage دوك فيه. وزيد يفتح la prise، ايوا. صحيح، هكذا ال réglage بقى à zéro. ها شوف الشرحه les lames طلعوا، شوف ال réglage كيف قعد à zéro. parce que لو كان ما تشدوش بالتورنيفيس، كيما ما تشدوش بالتورنيفيس يعاود يرجع. هاي ليك، هاي ليك، درنا لكم موديل هكذا يا خاوتي، اخدموا وبال garantie. مونتي جلال، مونتي خويا. ورانا réparation تاع ال volant moteur رانا معاها بال garantie، يا ما كاش مشكل. هاي مريباريا، هاي ليك garantie خويا، débrayable وكلش. جلال سيكوسيها برك باش يشوفوا باللي ال débrayable يخدم، ما يقولكش راهي سوديها ولا. روح خويا روح، تشبك تشبك، سيكوسيها. هاي والله زيد دخل، هبط وطلع باش يعرفوا. هاي بارك الله فيك، ما يقولكش راهي سوديها. ما تسوداش. هاي هذه هاي، ربي يعاونك جلال خويا، كملها كمل. عطينا تشوف الادوات عيسى. بارك الله فيك.